بص يا جدعان التحدي دوت اللي هيكسب ياخد 200 جنيه من التاني. خلاص انا اهم يلا 3 2 1. لا يوسف ما تخمش يا يوسف، ما تخمش يا يوسف، ما تخمش. الواد ده خمام معايا، الواد ده خمام. بصوا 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 ده انت بارد يوم. شفت ربنا بيرجع لك البتاع تاني. ايه خلاص مش هتخلص صدقني. مش عارف. لا لسه لسه. الله لسه. عندك واحدة يا جدعان. ايه والله عندك واحدة يا